انا الاخوان السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عندما الاخوان الشيء اللي بقى عندي في الدجاجات الفيومي كامل حيدته، بغيت ندير السلالة الجديدة خاصة بالسلالات البلدي وبعد الخريطة السلالات. شفنا الفيومي ما عطانيش بيض صغير وحتى الحجم ديالو صغير بزاف، وخا درت بوكلتات عيا الله يعطيك الا وصل يوصل كاع لا دار معاك مزيان وصل كيلو 500 غرام كيلو 600 غرام، يعني ضعيف حتى في الكمية ضعيف جدا. هذا الاخوان تبارك الله هذا الله عنده 5 شهور ديال البلدي خالص. هذه الدجاجة خليتها بعد كل شيء خليتها شنو نقرق لها البيض، وبقى عندي شي حاجة قليلة ديال الفيومي نشوف كيفاش ندير له. الاخوان كيهاش؟